بسم الله الرحمن سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير إنه هو السميع البصير الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين آمنت بالله صدق الله